مبروك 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 للفائز معنا بليلتين مجانا مع رحلة داخل العقبة شاملة المواصلات. وبنقول ما قصرت، وانتم ما قصرتوا متابعيني وحبايبي، ما قصرتوا للأمانة. جهودكم مشكورة، وانتظروا المسابقة الثالثة راح تكون شبيهة بليلتين مجانا مع مواصلات مع رحلة داخل العقبة، في عليها زيادة شوية. شروط المسابقة نرجع بنأكد عليها، هي متابعة الصفحة ولايكاتك على الفيديوهات، وتاخذ ارقام الفندق وتبعت لنا على الواتساب انك انت حاب تشارك في المسابقات الثانيه. ونقول للاخ يزن علي جردات الف مبروك.